السلام الخوت، مرحبا بكم في حلقة جديدة من السلسلة ديال Fix My Shit. ف Fix My Shit شنو كندير فيها؟ كناخذ des projets ديال الدراري اللي كيسولوني كيفاش تصلح شي حاجة، وكندير عليها tutorial باش كلشي يستافد ونشوف انايا كيفاش نصلحها. ودخلوا لل groupe ديال Discord لا بغيتو تصيفطوا ليا des projets ديالكم، رانا نخليه في ال lien ديال ال description. في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا ال UV unwrapping، نشوفوا كيفاش غادي نديرو نسلايسيوها، نديرو mark seams بزاف ديال البلانات. باش بلا ما نشدكم بالهضره نبداو في ال tutorial ديالنا direct. بسم الله. Voilà، هذا هو الموديل ديالنا، هذا هو اللي نديرو له ال UV unwrapping. نتشيكيو نديرو material preview. Material preview كيعطينا هاد les carreaux بحال هكا، حيتاش déjà باش دير ال UV unwrapping في ال shader editor تيكون عندك واحد ال image. الا بغيتي تجي لهنايا normalement هذا هو ال matériel ديالها، نسميوه حنايا بوطه، نسميوها بوطه هنايا. وفي الاول فاش كتكون basic ما تيكونوش عندك هاد اللعيبات هادو. يعني شنو كدير؟ كدير shift A textures image texture اللي هي هادي، وفي هاد ال image texture كدير new هنايا untitled، ضروري خصك تسميها شي لعيبة، المهم سميها اللي بغيتي، نسميوها حنايا بوطه. وكيعطيك هنايا الفا، هنايا كاينه blank، كاينه UV grid، وكاينه color grid. Déjà كانت فيها UV grid. تاخذ ال résolution ديالها اللي هي هادي. من الاحسن ال résolution ديما تكون 4000 على 4000 الا بغيتو زعما كاين détail وال texture يطلعوا مزيانين. انايا تنخدم ب 4000 على 4000. كدير new image. دابا ملي درنا new image اللي هي هادي grid by default، كتعطينا هاد les carreaux هادو، وهاد les carreaux هادو خصهم يكونوا مخدومين مزيانين باش يعطيونا textures باش كلشي كيبان مزيان. كنلاحظوا الموديل ديالنا هنايا اللي كنخدموا الدري، موديل مخدوم مزيان، modélisation ديال البوطه مخدومة مزيانه هي هادي، textures وال UV grid ما مقادش مزيان. فانا نوريكم هنايا بواحد الطريقة كيفاش دير ال UV unwrapping، نهضروا عليها بالخف بالزربه. UV unwrapping كيفاش انرابي ال object ديالك، surtout الا كان عندك في بزاف ديال les détails. نتشيكيو الموديل ونشوفوا كيفاش نقدروا نحلوا هذا المشكل هذا، وتبقاو تطبقوا هاد les techniques اللي نوريكم حتى في les projets ديالكم، في ال models ديالكم، surtout تكون تستعمل les objets ديالك مثلا في ال gaming ولا في ال VFX باش ال texturing يكون مقاد. كنجي لهنايا كنحل هاد la partie بحال هكا، كندير UV editor، وكنجي هنايا سمينا اللعيبة ديالنا بوطه. دابا هذا هو ال grid ديالي. الا جيت هنايا سيليكتيت تيبانوا ليا في ال edit mode. دابا هذا هو ال UV اللي normalement déjà مداير، وكنلاحظوا بان هاد ال UV تيجيو بحال هكا دايرين اللي ما غاديش شوف. دابا هاد الشيء يمكن لك تستعملو ولا كنتي غير مدوز ولا شي لعيبة، ولكن الا بغيتي زعما كنت تخدم الموديل ديالك in professional way يمكن لك دير واحد الطريقة اللي غادي نوريها لك دابا. هنا نجي ندير edit mode نسيليكتي ال. انا كيعجبني ديما نقسم الموديل ديالي بال details حتى من بعد عاد كنجمعو. نجي لهاد la partie هادي نبرك alt ونسيليكتي ونبرك على V. V شنو كدير؟ Normalement بحال اللي كتقطع ليا الموديل ديالي كتسلايسيه. ونبرك في هاد la partie هادي ونبرك L voilà، ونبرك هنايا P بحال ندير له separation، ندير separate. كيبقى عندي هاد الموديل هذا، ندير shift H باش يبقى عندي غير هو. Material preview، هنايا كاين عندي بزاف ديال slices. اول حاجة غنبرك على control E غندير clear seam. هما هاد ال edges هادو بحال اللي كتقطعو باش يعطيك هنايا 2D ديالو باش يمكن لك تكستوريه من بعد. غندير control E clear seam. Donc هنايا فاش دير clear seam كيولي l'objet ديالي بحال هكا. Je pense déjà كاينه هنايا live unwrapping، كنجي ال option voilà كنحيد live unwrapping، نسيليكتي هاد la partie هادي عاوتاني، غندير هنايا V بحال غنقطعو، كنبرك bouton droite باش ترجعها، ونبرك هنايا L وندير P. انايا دابا محتاج غير هاد la partie هادي، كنسيليكتي كلشي كنتشيكيه، غنجي مثلا لل X اللي هي هادي ونبرك alt غنسيليكتي هاد الجهة هادي، غندير control E وندير mark seam. هاد mark seam بحال اللي كتقطعو. دابا لا جيت وسيليكتيت كلشي، هانتوما باش تشوفوا عندي هنايا ولا واحد الخط احمر، هذا ال mark seam هو اللي درت انايا ال mark هنايا، بحال اللي هنايا قلنا ال logiciel هنايا قطعو في هذه البلاصة هذه. فاش نسيليكتي كلشي الا بغيت انرابيه كنبرك على U، وهنايا كاينه unwrap. ملي كدير unwrap كيعطيك of course هاد اللعيبة هادي، ولكن this looks so ugly. حنايا ما محتاجينش لهاد la partie هادي. غنجي نبرك هنايا على Y، غنبرك على U، ندير sphere projection. sphere projection كتلاحظوا بانه خلى ليا ال UVs ديالي مقادين، وكندير material preview. دابا كنلاحظوا ال material preview كلشي مقاد الا هاد ال partie هادي. هنا ندير SX حتى تنشوفوها بحال اللي غادا تقاد. voilà، donc نخليوها بحال هكا. وهنا ندير SY، غندير لها بحال هكا واحد شوية باش يوليو عندي المربعات مقادين. SY. دابا قادينا هاد la partie هادي، ندير Alt H باش يرجع ليا الموديل ديالي، ونجي لهاد la partie هادي دابا اللي لتحت. فاش تنديرو edit mode وحنا مسيليكتين كلشي، كتلاحظوا بان هاد la partie هادي ولات كاملة مزيانه، وهاد la partie باقا شوية مشكرفه مدايرها بحال شي بنانه. غنشد انايا هادي، ندير Shift H ونبرك على edit mode. alors غنتشيكي هنايا شنو عندي قبل ما ندير ال UV unwrapping. كنتشيكي الموديل ديالي. alors هنايا كيبان ليا déjà كاينه واحد ال thickness ما بين ال object، وهادي ما خصنيش نديرها normalement. تيبان ليا بحال اللي كاينه déjà ال thickness، وانايا خصني غير ال faces، حيت دوك ال faces déjà هما راه معاودين. du coup خاصني ندير unwrapping غير لجهة وحده تنسالي، عاد ندوبليكي، ومن بعد ملي غادي ندوبليكيها غادي نبدلها غير في ال UV map اللي عندي هنايا غادي نجرها. المهم نوريكم هاد اللعيبة هادي. نجي نسيليكتي هنايا وندير X vertices نحيدها، نجي لهاد la partie هادي هنايا حتى هي ندير لها X vertices نحيدها، هادي حتى هي vertices نحيدها، وهادي vertices حتى هي نحيدها. دابا الا بركت L في هاد la partie هادي كتلاحظوا لي بان سيليكتات غير بوحدها، ندير لها P صافي، ها هي ولات بوحدها. اجي دابا انايا محتاج ندير ال UV غير لهاد la partie هادي. alors هنا كنلاحظوا بان هذيك الجهة راه باقا على L. alors هنايا كيتسيليكتا ليا l'objet ديالي كامل حيتاش déjà باقي مكونيكتي. donc نجي لهنايا وغادي ندير X، ندير faces ونبرك هنايا L. voilà ها هو تسيليكتا ليا غير هذا اللي لداخل، غنسوبريمي vertices ديالو. هنا لا سيليكتيت كلشي وجيت ل Y ودرت unwrap sphere، حيت déjà انايا عندي sphere تما، غندير sphere projection. كنلاحظوا بان هنايا ها هو، هنا كنلاحظوا بان ملي كنسكيلي ولا شي حاجة كيبانوا ليا بحال واحد النقاط هنايا، normalement ما خصهاش تكون. ندير اول حاجة M by distance، ما كاينه حتى شي الاخر. غنبرك هنايا في modifier نتشيكي، عندي auto smooth ما كاينلاش دابا نخدمو. alors دابا نشوف نحيدو تاع ال subdivision for now. voilà donc هذيك subdivision وهذيك auto smooth هي اللي كانوا مديرين لينا المشكل. هنايا لاحظت واحد القضية كتجي صعيبة انك تانرابي وتكون عندنا topology بحال هكا. alors باش نفيكسيوها حنايا شنو غادي نديرو، حيتاش خاص يكون داكشي quads باش هنايا تبان لينا مزيان ونخدمو على هاد البلانات اللي عندنا في ال UV unwrap. هنا ندير contrôle R، غنرجعها بحال هكا، نسيليكتي هذا اللي عندي هنا، ندير نسيليكتي هنايا ونبرك على M، ندير at last ونسيليكتي هاد ال edge هذا، ندير X وندير dissolve edges. هاد لا اللي عندي هنايا je pense حتى هو نحيدوه. okay ندير G Z، ولكن هنايا يكون عندي بحال واحد doubles. المهم ال doubles هادو غادي نلصقهم نكونيكتيهم at last. هنايا نفس ال plan غادي نديرو contrôle R، هنايا نديرو K knife ونبرك هنا ونبرك هنا وندير espace، نسيليكتي هاد ال edges، ندير X dissolve edges، وهنا كذلك ندير contrôle R، وهنا نشد هذا وهذا ندير M at last، نسيليكتي هاد ال edge وندير X dissolve edges. بغينا نديرو هاد اللعيبة هادي ونكونيكتيو هاد الجهة هادي. ولكن خاصني ندير على هاد الشيء كامل. Alors نفيكسيو بعدا ال plan ديالنا، ولا نخدم عليها انايا غير في جهة وحده وندير mirror modifier. نجي هنا ندير contrôle R، ندير هادي هنا at last x dissolve edges. هنا وانا مسيليكتي ال edge ديالي، لا بغيتو يمشي مع هاد les parties اللي عندي هنايا كندير contrôle E وتندير edge slide اللي هي هادي، كندفع هنايا حتى تيجي لهاد la partie اللي الفوق، وكنسيليكتي هادي وهادي، كندير M at last، هادي وهادي at last، هادي وهادي at last. Alors بما انه الموديل ديالنا ولا عندنا هنايا quads، شنو غادي ندير؟ ندير shift C باش يجي ال curseur هنايا، وندير ال origin غادي نرجعو في هاد la partie هادي. يمكن لك دير object set origin، origin to 3D cursor من المور، زعما كيما بركت على shift C باش ال curseur يجي لهاد la partie هنايا، ونديرو modifier اللي هو mirror، وهنايا نديرو Y نحيدو ال X وندير apply اللي هي commande A. Alors هنايا ولا عندي الموديل ديالي كيف ما هو، باش بلا ما نعاود الخدمة حتى في الجهة الاخرى ندير A select everything M by distance. Okay هما تحاودوا ليا 6 vertices حيتاش déjà كانوا وحدين فاش ابليكيت ال modifier ديال ال mirror. نسيليكت everything ونجيو عاوتاني لهاد la partie ديالنا. Alors هنا غنبرك على Y وندير sphere projection اللي هي هادي. كتلاحظوا بان ما بقاوش عندي التعاوج في هاد les parties هادو، وندير S Y ونضبطو واحد شوية بحال هكا S X ولا نديرو S. دابا ندير Alt H باش نشوفو l'objet ديالنا مع هاد la partie هادي. نسيليكتي هذا وهذا، ندير shift H ونبرك على edit mode ونسيليكتي غير هذا وندير له G Y، نحطو هنايا ندير Y، وهنايا كنجي كنتشيكي غير باش نقدد البلانات وصافي. Donc كنجي ندير S G Y شي حاجة بحال هكا، يصغر واحد شوية G Y صافي. نخليو البوطو ديالنا بحال هكا everything is good. هنا لتحت نتشيكيو if everything is doing good. Okay I think everything is good. دابا نديرو alt H نتشيكيو هاد la partie ديالنا، نديرو لها shift H، نبرك A select everything control E clear seam. بما ان هي عندنا sphere نجي ل Z نسيليكت هاد la partie، ندير contrôle E mark seam، لا نجي لهاد la partie هادي اللي الفوق على ال X. المهم انا كنخدم على ال X، ندير contrôle E mark seam نسيليكت everything وندير unwrap شو كتبان ليا، ولكن نديرو sphere projection. Normalement خرجت ليا بحال هكا، نديرو Y ونديرو sphere projection. D'accord هاي دابا خرجت لينا على ال Y. ننزل هادشي كامل واحد شوية غير باش نتشيكي انايا بلانات ديالي. هنا ندير S Y باش توسع بحال هكا. الا بانت لكم هاد ال partie هنايا normalement راه هاد ال vertices اللي هنايا راه هما هادو، داكشي علاش كتعطي هاد ال plan هذا هنايا. ندير S X voilà نخليها بحال هكا، وهنا نرجع ندير Alt H وكنشوفوا الموديل ديالنا. يمكن ليا نجي هنايا نسيليكت everything وندير له كامل S. لا بغيت نكبر زعما كاين دوك المربعات، ولا نخليها كيف ما خليناها. فوق من التحت نديرو ليها حتى هي نخليوها بحال هكا، نديرو لها clear seam clear seam، ونديرو Z نديرو U. Sphere projection. شو كيفاش عطاتنا. نجيو ل Y ونديرو sphere projection، حتى هي عطاتنا بحال هكا. Alors واحد ال plan هنايا بغيت نوريه لكم، بحال مثلا هذا هو l'objet ديالنا. الا خليتو في شي view بحال هكا وبركت U اللي هي unwrap، هانتوما هنا كيعطيك بزاف ديال ال options. الا درت smart UV unpack تيعطيك هنايا options 60 degree، okay، كيقسمها لينا هو it's like a smart projection. وهنايا عاد تجي كتسكيليها بحال هكا، ولكن ديما تيكونوا بحال هاد ال glitches. Alors الا خليتها مثلا انا في هاد ال view هذا وبركت على U ودرت lightmap pack ودرت okay، كتخرج ليا بحال هكا. وهنايا عاوتاني عادي يمكن ليا نسكيليها، ولكن شوف شحال ديال الروينه. الا جيت لهنايا درت cube projection كتعطيني على هذا الشكل هذا، ويمكن ليا نسكيليها، ولكن ديما تيكونوا بحال هاد البلانات هادو. الا جيت مثلا خليتها في هاد ال view ودرت U ودرت project from view، يعني هاد ال view هذا بهاد ال UVs هو اللي غادي تبروجيكتا لي هنايا. ندير U project from view كيعطيني على هاد الشكل هذا. الا بدلت ال view ديالي بحال هكا، درت U درت project from view كيعطيني بحال هكا، يعني هاد ال geometry كتولي هي اللي كتمابا هنايا. وهنايا فاش كترجع للور كتبان لك هنايا بحال اللي it's stretched. المهم وهنا لا جينا مثلا بركنا في ال Z ودرنا هذيك U project from view، يعني كتولي لي عندي هذه perfect circle بحال هكا، ويمكن ليا ندير لها بحال هكا وصافي كتولي عندي بحال هكا، ولكن كيبانوا لي هاد ال glitches. انا كنخدم كندير واحد mark seam هنايا، نديرو mark seam، نسيليكتي كلشي، ندير unwrap، غتعطيني بحال هكا. دير mark seam، نبرك على Y، نسيليكتي كلشي، ندير unwrap sphere projection. Sphere projection غتخرج ليا بحال هكا، حيتاش déjà it's sphere. الا لا ما بغيتوهاش تكون باينه بحال هكا، شنو غادي نديرو؟ غتجيو ل Z وتبركو project from view، تعطيكم في هذا ال plan هذا، وغادي نصغروها بحال هكا. Déjà هذا واحد détail اللي ما غاديش يبان، هيكون لتحت، alors معليش. ونبرك على Alt H ونرجع البوطه ديالي ونشوفو ستون في الحلزون. هنايا نجيو نتشيكيو هادي، حتى هادي ما مديرهاش، حتى هادي خصها تفيكسا. نسيليكتي هادي، نسيليكتي هادي، نبرك control L link materials، حتى هذا link materials واخا هو normalement داير. Alors نسيليكتي هادي، فاش كنسيليكتيها نبرك على U ندير unwrap غير باش نشوف ال geometry ديالها. Alors non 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 non، نديرو shift H. Alors هنايا نفيكسيو هاد اللعيبه هادي، نجيو هنا نديرو G Z باش تبقى عندنا بحال هكا. هادي كذلك نديرو G Z. Alors هنا نسيليكتي كلشي، ندير smart UV project، ما نحمقش راسي، كتعطيني بحال هكا. هنا انسكيلي، بغينا حنايا تخدم لينا مزيان déjà خاصني نكون ابليكيت subdivision عاد ندير ليها ال unwrapping. ثاني هنايا الا بغينا نقادوها مزيان، كتلاحظوا فاش ال UV ما كيكونوش مقادين كيعطيونا بحال هاد التخشليعه في ال texture. Alors هنايا نسيليكتيو هذا dès que كاينه object شويه compliqué، غنبرك على U نديرو smart UV projection. Okay ها هي دابا ولات كتبان لينا مقاده. نديرو نفس ال plan هنايا، déjà راه قاديناها. وهنايا je pense ما عرفتش هاد la partie هادي شنو هي، المهم وكتولي عندنا بوطه. وقبل ما تنساوش، حيتاش normalement يكون عندنا objet واحد فاش غادي نرجعوهم، alors ما خصهمش يكونوا شي داخل في شي. Alors هنا نتشيكيو تا هاد la partie هادي، هنايا نبرك L. Alors voilà شو هنا ندير G Y، وهادي نبرك هنايا على L، وهادي على L G Y، هادي L G Y. Alors ما خاص حتى شي وحده تكون داخله في الاخرى، وانتم انا ناضيين. وبالنسبة لهاد la partie هادي اللي عندي déjà هنايا، كاين ليا نجي ندير modifiers ونجي ندير generate solidify. Alors هنايا في هاد solidify هادي 0.3. Voilà، donc هنايا ولات عندنا 0.3 اللي هي هادي. يمكن ليا نجي وندير edge split اللي هو هذا باش يبين ليا الموديل ديالي كيفاش كيبان. هنا شنو ال plan ديال ال solidify؟ بحال تيعطيني هو هذاك السمك، وما نحتاجش انايا ندير حتى هذيك la partie الدخلانيه UVs. علاش؟ يمكن ليا مثلا هنايا نجي ونسيليكتيه وندير commande A، ولا الا بغيتو تابليكيو كتبركو في هاد ال flèche وكدير apply، هو كيعطيكم هنايا ال raccourci. فاش ابليكيتو انا هنايا، الا بركت L كيتسيليكتا ليا كامل، ولكن راه كاينه واحد فوق واحد، يعني اي حاجة درتها هنايا كتولي ليا هنايا، يعني بجوجهم عندهم نفس ال data اللي كاينه هنايا. انتما كتلاحظوا ملي كنحيد تندير G كتبقى ليا ديك، تيبقى ليا واحد ال face لداخل، يعني الا حركت هذا اللي برا، اللي لداخل كاع ما كيتحرك حيت déjà كاينه واحد اخر. ومن بعد كنسيليكتي هادي وهادي وهادي وكندير contrôle J باش كيوليو كاملين object واحد. وها هي عندي هاد la partie، nice sphere projection. Yep. Tutorial ديال التكاسل. الدراري، هذا هو ال tutorial ديالنا، نتمنى تكونوا استفدتوا واحد شويه. لا كان عندكم مشاكل في ال UV unwrapping، يمكن لي نزيد نتعمق اكثر واكثر. الا كان عندكم شي objet ولا شي حاجة صيفطوه ليا، يمكن لي ندير tutorial بحال هكا باش كلشي يستافد. ونتمنى هادشي يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا. نشوفكم في الحلقة الجايه، تهلاو ليا في راسكم، peace.